ان شاء الله عم ينحكى كثير بامور حفلات بالداخل السوري. انا ناطر، انا غنيت على تقريبا كندا وامريكا واوروبا، وغنيت بكل مطرح الا بلدي للاسف الشديد بسبب الظروف اللي موجودة فيها. فانا بتمنى وبيحصل لي الشرف اني اغني ببلدي، وهذا حلمي كان يعني حقيقي. صوت عالي صوت هي ليل ويا العين من بعدك عمر ما هوينا، عمر يا العين ايدين بنظرة زوينة، هي ليل ويا العين من بعدك عمر ما هوينا. على الهوية السورية وعلى النفس السوري والفولكلور السوري بكلامنا وبموسيقتنا وبشخصيتنا اللي مشبعة من الشعب السوري والمجتمع السوري، وبننقلها للعالم العربي. يعني اليوم نحن واقفين بفرنسا بباريس عم نمثل الشخصية السورية اللي بتشبه الشباب السوريين. الجد العذاب وحرق قلبه.